أخلاقيا وفكريا ودماغيا. السويدة لأهلها بالصرماي غصب عن اللي بيرضى واللي ما بيرضى. بس بدي أعرف بشو مخوزقة هالشبيحة. ولك الأعمى أول ما يفتح أول شغلة بيعملها بيكب العكازي اللي تسانده كل عمره. السويدة بحياتها ما وجهت رصاصة على أي سوري حر. السويدة كانت حضن لكل السوريين وعدت الدخيل. المحافظة الوحيدة يلي ما بعثت شبابها يشاركوا بالمجزرة السورية. والسويدة وقت قامت المظاهرات حتى للشرطة قدمت لهم مناسف وقالت لهم انتوا اولادنا واهلنا، نحن مشكلتنا مع بشار المجرم. اما ما بعرف ليش مخوزقتكم، استحوا على حالكم. ولك اللي كان بده يهرب من الجيش ما يقدر يهرب برات سوريا يجي على السويدة. بشهادة اخته للشهيد غياث مطر من دريا بمقابلة من 5-6 ايام مع السويدة 24 قالت هي مش راح ترجع على دريا لانه هي حاسة حالها بنت السويدة، وتقدم لها دعم من اهل السويدة لعملت.